شاء الله هندرس النهارده أول درس عندي في الجبر. نتكلم على حاصل الضرب الديكارتي. إيه اللي حصل ده؟ ده الدرس الأول جبر. هنعرف إيه النهارده؟ أول حاجة هتعلمها الألف وب داخل قوسين يسمى زوج مرتب. ألف وب يقرأ الزوج المرتب ألف وب، يتكون من إحداثيين. ألف حيث الألف يسمى الإحداثي السيني، واسمه داخل الزوج المرتب بقول عليه المسقط الأول. المسقط الأول. وب يسمى الإحداثي الصادي أو المسقط الثاني. يبقى ألف وب اسم زوج مرتب، ألف الإحداثي السيني وب الإحداثي الصاد. ألف يسمى المسقط الأول وب يسمى المسقط الثاني. تمام. طب سؤال ما الفرق بين الزوج المرتب والمجموعة؟ ايه الفرق بين الزوج المرتب اللي هو عندي ده والمجموعة اللي بنحط فيها مجموعة حل المعادلة؟ قال لي أول فرق، المجموعة ألف وب هي نفسها المجموعة ب وألف. المجموعة ألف وب نفسها المجموعة ب وألف. يبقى إيه؟ يمكن تغيير أماكن عناصر المجموعة براحتي، أشكل فيها براحتي، ولكن الزوج المرتب ألف وب لا يساوي الزوج المرتب ب وألف. ما ينفعش أقول إن الزوج المرتب 3 و4 يساوي الزوج المرتب 4 و3. ما ينفعش. يبقى يمكن تغيير أماكن العناصر في المجموعات ولا يمكن تغييرها في الزوج المرتب. يبقى أول فرق بينهما إن الترتيب مهم في الإيه؟ في الزوج المرتب. الترتيب بتاعي مهم. طيب إيه تاني فرق بينهم؟ قال لي رقم 2 يمكن تكرار نفس العدد في الزوج المرتب. ينفع أكرر نفس العدد في الزوج المرتب ولا يمكن تكراره في المجموعة. ايه معنى الكلام ده؟ يعني انا ممكن يبقى عندي اقول الزوج المرتب 3 و3 عادي، مفيش مشكلة. س ب3 والصاد ب3، المسقط الاول ب3 والمسقط الثاني ب3، ولكن ما ينفعش اقول المجموعة 3 و3. ما ينفعش، غلط. ما لو اقول المجموعة 3 بس، كنت بجيب مجموعة حل ويطلع لي نفس العدد، كنت باخده مرة واحدة ما بكررش. طيب عندي فروق تاني. رقم 3 قال لي الزوج المرتب يحتوي على عنصرين فقط.
طبعا على مسقطين، المسقط السيني والمسقط الصادي، بس عددين عددين ولازم عددين، يعني ما ينفعش اكتبه ايه عدد واحد. بينما المجموعة تحتوي على عدد ايه ده ممكن ما يبقاش فيها خالص، ممكن مجموعة ما يبقاش فيها خالص، مجموعة خالية لا بقول عليها فاضي. بينما المجموعة تحتوي على عنصر أو أكثر أو لا يوجد أي عنصر. ممكن المجموعة تبقى فاضية اللي هي بقول عليها الفاضي، مجموعة خالية، ولكن ما ينفعش زوج مرتب يبقى ايه؟ يبقى فاضي. ممكن المجموعة يبقى فيها عنصر واحد، ولكن ما ينفعش زوج مرتب يبقى فيها عنصر واحد، خطأ. ممكن المجموعة يكون فيها 3 أو 4 أو 5 عناصر، والزوج المرتب ما ينفعش. يبقى احنا درسنا يعني ايه زوج مرتب يتكون من مسقطين، المسقط الاول هو السيني والمسقط الثاني هو الايه؟ الصادي. بينما المجموعه الفرق بينهما بقى اللي هو الحاجات دي. الترتيب مهم في الزوج المرتب، ما ينفعش اغير الاماكن، وغير مهم في المجموعه. يمكن اكرر في الزوج المرتب، ما ينفعش اكرر في المجموعه. الزوج المرتب لازم يبقى عنصرين، والمجموعه اي حاجه. ماشي. عندي ايه كمان؟ اول حاجه بقى عندي في الدرس واللي بيجي عليها اسئله، تساوي زوجين مرتبين. اللي بيحصل لما بيتساوى زوجين مرتبين، زوج مرتب يساوي زوج مرتب، بستنتج من كده ايه؟ قال لي المسقط الاول يساوي المسقط الاول. المسقط الاول في الزوج ده هيساوي الاول هنا، الاول هنا هيساوي الاول هنا، والمسقط الثاني بيساوي المسقط الثاني. الاول هيساوي الاول، والثاني هيساوي الايه؟ هيساوي الثاني. تمام. مثال، لما اقول لك اذا كان س وص بتساوي 5 و3، بقول على دي زوجين مرتب بيساووا بعض. ادي زوج مرتب يتكون من مسقطين س وص، وادي زوج مرتب يتكون من مسقطين س وص. هقول له يبقى الاول هنا اللي هو س بيساوي الاول هناك اللي هو 5، والثاني اللي هو ص بيساوي الثاني اللي هو 3. تمام. وعندي منها بقى حاجات كتير قوي. اما اقول لك مثلا مثال تاني، اذا كان 2 س زائد 1 وص ناقص 3 بتساوي 5 و2، اوجد س زائد ص بكام؟ يبقى قلنا اذا كان 2 س زائد 1، إذا كان 2 س زائد 1 وص ناقص 3 تساوي الزوج المرتب 5 و2. قلنا تساوي زوجين مرتبين، الأول بيساوي الأول والثاني بيساوي الثاني، يبقى 2 س زائد 1 بتساوي الأول هنا 5، والثاني اللي هو ص ناقص 3 تساوي 2. نحل المعادلة، هننقل الواحد بعكس الإشارة، 2 س 5 ناقص 1 2 س بتساوي 4 على الاثنين، يبقى س بكام؟ ب2. هنقل الثلاثة بعكس الإشارة، ص بتساوي 2 زائد 3 بتساوي، يبقى س زائد ص 2 زائد 5 بتساوي 7. طيب مثال كمان، أما يقول لي إذا كان مثلا 2 أس س
وصاد أس 3 بتساوي 32 و8، فإن س ناقص ص بتساوي نقط. هنقول زوجين مرتب بيساوي بعض، يبقى المسقط الأول بيساوي الأول والثاني بيساوي الثاني. الأول اللي هو 2 أس س بيساوي الأول 32 والثاني ص أس 3 بتساوي 8. كان سؤال بناخده السنة اللي فاتت، هحتاج إن أنا أساوي الأساسات. أدي الأساس هنا 2 أس س، هساوي ال 32 2 أس 5. ال 32 كام؟ بما أن الأساس بيساوي الأساس، إذا الأس بيساوي الأس. تمام. وهنا عشان أجيب الصاد هاخد الجذر التكعيبي ل 8، يبقى س ناقص ص 5 ناقص 2 بتساوي 3. لما أقول لك س و7 بتساوي -2 وس زائد ص، أوجد قيمتي س وص. زوجين مرتب بيساوي بعض، الأول س بيساوي الأول هناك -2، والتاني س زائد ص بتساوي التاني اللي هو 7. طب ما أنا معايا قيمة س بكام؟ هشيل س وأحط مكانها -2، يبقى -2 زائد ص بتساوي، هنقل -2 بعكس الإشارة، ص بتساوي 7 زائد 2 تساوي 9. حد عنده مشكلة في الحتة دي؟ تمام. يعني عنوان الدرس اللي بيقول لي حاصل الضرب أدي قرطي لمجموعتين. ركز معايا. لما اديك مثلا اقول لك اذا كان س بتساوي المجموعة 3 و4 وص بتساوي المجموعة 1 و2 و5، أوجد جيب لي حاصل ضرب س في ص، وجيب لي بالمرة ص في س، وقول لي ماذا تستنتج. كيف تتم عملية الضرب؟ قال لي والله انت عاوز تضرب س في ص، س اللي هي المجموعة 3 و4 عاوز تضربها في ص اللي هي 1 و2 و5. عملية الضرب بضرب مجموعة في مجموعة، الناتج بيكون على هيئة مجموعة داخل منها أزواج مرتبة. بضرب مجموعة في مجموعة، الناتج بيكون على هيئة مجموعة داخل منها أزواج مرتبة. كيف تتم عملية الضرب؟ قال لي أنت عاوز تضرب ده في ده، هاخد العنصر الأول اللي هو 3 أضربه في العناصر الثانية كلها. أيوه ضرب من بتاعنا يعني بتاع البداية. لا، ضرب ديكارت بيكون ضرب داخل أزواج مرتبة. يعني لما اجي اضرب الثلاثه في واحد ما بقولش بثلاثه، لا ده انا بقول الثلاثه في واحد تديني الزوج المرتب 3 و1، 3 في 2 3 و2 وهكذا 3 و5. خلصت الثلاثه، خلصت الثلاثه، يبقى باخد الرقم الاولاني اضربه في الثاني كله داخل ايه؟ ازواج مرتبه. خلصت الثلاثه، اخد الاربعه، 4 و1، 4 و2، 4 و5. طيب ص في س، هقول له الصاد اللي هي 1 و2 و5 في 3 و4 يطلع ناتج الضرب. هاخد العدد الأول مع كله، 1 و3، 1 و4، خلاص الواحد خلص، 2 و3، 2 و4، 5 و3، 5 و4. ماذا تستنتج؟ استنتجت ان احنا عارفين
من خواص الضرب ان الضرب عمليه ابداليه، ده الكلام ده في الجبر اللي احنا خدناه في الابتدائي وفي الاعدادي. ولكن لما جبت السين في صاد طلع لي 3 و1 وانا مطلع لي 1 و3، مطلع لي 3 و2 وانا مطلع لي 2 و3. يبقى ماذا تستنتج؟ ان السين في صاد لا تساوي صاد في سين، يعني عمليه الضرب ليست إبدالية في الضرب الديكارتي. عملية الضرب ليست عملية إبدالية. ملاحظات، عاوز شوية ملاحظات. أول ملاحظة أهي، قلنا إن س في صاد لا تساوي صاد في س. تاني ملاحظة، لما أضرب أي مجموعة في الفاي، أي مجموعة في الفاي، أي مجموعة تنضرب في الفاي، الفاي عندي في الضرب الديكارتي تعتبر شبه الصفر كده، شبه الصفر. لما أضرب أي عدد في صفر بيديني إيه؟ أي عدد في صفر صفر. يبقى لما أضرب أي عدد في فاي يديني فاي. يبقى اما اقول لك مثلا اوجد 3 و4 في فاي، ما تفكرش فاي، يبقى هي مجموعه تنضرب في فاي تديني ايه؟ فاي. طيب لما يقول لي نون، يعني هنا بيقول لي على طول هات ليه س في صاد. طب لو حط حرف النون قبلها، نون س في صاد تعني، ما معنى النون؟ تعني عدد عناصر س في عدد عناصر صاد، يعني ما بضربش، لا. نون معناها عد العناصر. نون س في صاد معناها عد لي س كم عنصر؟ 2 في عد لي صاد كم؟ 3. 2 في 3 ب6. دي معنى حرف الايه؟ النون. طيب لو قال لي نون س تربيع معناها عدد عناصر س الكل تربيع، معناها عدد عناصر س متربعه. فاي مشكله لحد الان؟ يبقى ملاحظات، س في صاد ما بتساويش صاد في س، اي مجموعه تنضرب في الفاي تديني فاي. ما معنى حرف النون؟ عدد عناصر. ما معنى حرف النون؟ اما اقول لك نون س في صاد معناه عدد عناصر س في عدد عناصر، نون س تربيع معناها عدد عناصر س اس 2. طيب الملحوظه دي 3. الملحوظه رقم 4. الملحوظه رقم 4، ماذا تعني السين تربيع؟ يعني لو قال لي اوجد س تربيع، السين تربيع غلط كبير بيقع في الطالب. يديني السين ب 3 و4، اقول له هات السين تربيع، يجي راح مربع ال3 ومربع ال4 يقول لي 9 و16. غلط كبير قوي. ما معنى السين تربيع؟ قال لي السين تربيع تعني السين في السين. سين تربيع معناه ان انا هاخد المجموعه 3 و4 اضربها في المجموعه 3 و4 واضربها الضرب بتاعي يديني 3 و3، 3 و4، 4 و3، 4 و4. يبقى السين تربيع معناها س في س، وهتقرا س 2، ما بقولش عليها س تربيع، س 2. ده مهم قوي الحته دي. طب ما توريني مثال عليها كده. اما اقول لحضرتك اذا كان س بتساوي المجموعه 4 و2 و1، وصاد بتساوي المجموعه 2 و5، اوجد جيب لي س في صاد، جيب لي صاد في س، جيب لي س اس 2، جيب لي نون س في صاد، وجيب لي نون س نون س 2. الناس تركز معايا.
س في صاد، يعني أنا هضرب 4 و2 و1 في 2 و5، وعملية الضرب بيكون اسمه ضرب ديكارت. باخد العنصر الأول في المجموعة كلها 4 و2 4 و5، اخد الاثنين 2 و2 2 و5 1 و2 1 و5. فاهم مشكلة؟ جيبي معايا الصاد، صاد في س، الصاد اللي هي 2 و5، برافو عليكي، في يطلع ناتج الضرب 2 و4 2 و2 2 و1 5 و4 5 و2. قلنا ماذا تعني السين تربيع؟ س في س، س تربيع اللي هي ايه؟ جيبي معايا س تربيع، يلا. السين اللي هي في نفسها، يطلع الضرب 4 4 4 و2، برافو عليكي، 4 و1. تاني 2 و4 2 و2 2 و1 1 و4 1 و2 1 و1. النون معناها عدد عناصر. اما اقول لك نون في س في صاد، يعني عدد عناصر س في عدد عناصر. اروح اعد عادي بقى 1 2 3 في الصاد، 3 في 2 نون س تربيع. عد السين كم؟ أس بكم؟ في أي مشكلة في الضرب؟ طيب العمليات على الضرب الديكارتي، العمليات على الضرب الديكارتي. عند العمليات على الضرب الديكارتي عندي رقم 1 عملية الاتحاد. س اتحاد صاد، 7 فوق بقول عليها اتحاد. رقم 2 عملية التقاطع، س تقاطع صاد، 8. رقم 3 عملية الفرق، س فرق صاد، أو ممكن أقول صاد فرق س. دي العمليات اللي عندي، اتحاد تقاطع وفرق. ماشي. عملية الاتحاد هناخد جميع العناصر بدون تكرار. هاخد جميع العناصر بدون، يعني اقول لك س اتحاد صاد تديني كله، بس مش هكرر الا 4 وال2 وال1. الاثنين خدتها مره ما اخدهاش، يبقى اقول 5. س تقاطع صاد العناصر المشتركه بين س وصاد. مشترك، تشابه في ايه؟ س تقاطع صاد، ايه يبقى الاثنين. طيب عمليه الفرق، س فرق صاد، هنقول اللي موجود في س ومش موجود في صاد. طب لو صاد فرق س، اللي موجود في صاد ومش موجود في س. دي ليه؟ دي بقول عليها العمليات.
الاتحاد باخد كله بدون تكرار. التقاطع والعناصر المشتركة، الفرق اللي موجود في الأول ومش موجود في الثاني. تمام. تعال نشوف مثال على الكلام ده. لما اقول لك اذا كانت س بتساوي 2 و4 و7 وص بتساوي 5 و7، اوجد رقم 1 س اتحاد ص في ص. رقم 2 س تقاطع ص في س فرق ص. رقم 3 س ص فرق س في س تقاطع ص. الأول يا شباب بروح أجيب العملية وبعد كده بضرب ضرب ديكارت. أول واحدة عاوز إيه؟ أنا عاوز منك س اتحاد ص. أجي رايح جايب س اتحاد ص. الاتحاد هناخد كله بدون تكرار، اللي في س واللي في ص. يبقى الاثنين والأربعة والسبعة والخمسة. الكلام ده مضروب في ص اللي هي 5 و7، واضرب ضرب ديكارتي عادي خالص. يكون ناتج الضرب انت قولي 2 و5 2 و7. الاول مع كله، الثاني مع كله 4 و5 4 و7 5 و5 5 و7. ما خدناش السبعة، 7 و5 7 و7. س تقاطع ص المشترك بين س وص. ابص للس وابص للصاد، اشتركوا في السبعه. في س فرق ص الموجود في س ومش موجود في ص، اللي هنا ومش هنا الاثنين، واضرب ضرب ديكارت عادي خالص. هتديني 7 و2 7 و4 ص فرق س، اللي في صاد ومش في س الخمسة. في س تقاطع ص المشترك بين س السبعة. يجي واحد اقول له 5 في 7 بكام؟ يقول لي 35. يديني ايه ديت؟ 5 و7، عشان ده ضرب ايه؟ ضرب مجموعات، ضرب ديكارت. في اي مشكلة؟ تمام. إذا كان س بتساوي المجموعة 1 وصاد 2 و3 وعين 2 و5 و6، أوجد رقم 1 س في صاد اتحاد صاد في عين. رقم 2 س في صاد اتحاد عين. رقم 3 عين فرق صاد في س تقاطع صاد. صلى على النبي. الأول هنا هو عاوزني أضرب وبعد كده أعمل اتحاد. أضرب وأعمل اتحاد. س في صاد اتحاد صاد في عين. تعال ما نجيب س في صاد، يلا. س في صاد اديني 1 و2
1 و3. اتحاد. صاد في عين يديني 2 و2، 2 و5، 2 و6، 3 و2، 3 و5، 3 و6. اعمل اتحاد يبقى هاخد كل دول بدون تكرار. كل الازواج دي هي الاتحاد. اضرب بعد كده اعمل اتحاد. هنا بيقول لي ايه السين اللي هي 1 مضروبه في صاد اتحاد العين. هعمل اتحاد بين الصاد بدون تكرار يطلع الناتج 2 3. ما اخدش الاثنين، 5 و6. هضرب العنصر ده اضربه في كله يبقى 1 و2، 1 و3، 1 و5. عين فرق صاد. ايه اللي في عين؟ اللي في عين اللي هنا ومش هنا، ال5 وال6. في س تقاطع صاد المشترك بين س وصاد. برافو عليكم، مفيش فاض. والفاي في اي مجموعه فاض. اذا كان س في صاد بتساوي 1 و1، 1 و3، 1 و5. اوجد جيب لي السين بكام لوحدها والصاد بكام. هات لي صاد في س وجيب لي صاد تربيع. اولا ما احنا قلنا المسقط الاول بيكون س والمسقط الثاني بيكون صاد، فلما يديني مضروب العناصر الاولى هي عناصر س، العناصر الثانيه يبقى من هنا اقول له السين بتساوي العناصر اللي في الاول اللي هي 1 و1 و1. ما ينفعش اكرر 1 بس. والصاد 1 و3 و5. طيب صاد في س بدل ما اضرب تاني الفرق بين س وصاد وصاد في س ان انا ببدل مكان السين بالصاد. يعني انا مش هتعب نفسي وارجع اضرب تاني من جديد، لا، مش انا معايا السين في صاد هو عاوز صاد في س، هقلب الازواج. يعني الاولى ديت هقلبها 1 و1، هقلب الثانيه 3 و1، 5 و1. هو عاوز صاد تربيع اللي هي صاد في صاد. الصاد اللي هي 1 و3 و5 في 1 و3 و5. ويكون ناتج الضرب، قول يا مايو، 1 و1، 1 و3، 1 و5، 3 و1، 3 و3، 3 و5، 5 و1، 5 و3. برافو عليك. في أي مشكلة في الضرب؟ في أي مشكلة في التقاطعات والاتحادات؟ آخر حاجة حفظ الاربع محاور الإحداثيات اللي هو محور السينات ومحور الصادات، مقسومة عندي لأربع تربع. يسمى المحور السينات س شرطة. س هو الجزء الموجب وس شرطة هو الجزء السالب. ولو بقول لك الجزء الموجب لمحور السينات بيبدأ من أول الصفر اللي هو الواو نقطة الأصل وحتى السين. يعني واو س دي تعني الجزء الموجب لمحور السينات، واو س شرطة تعني الجزء السالب لمحور السينات. ويسمى الصادات صاد شرطة نفس الكلام برضه، نص رفوان موجب. قسمنا محاور السينات إلى 4 تربع. الربع الأول الربع الثاني الربع الثالث الربع الرابع. موجودة على منهج 6 ابتدائي الاربع دي.
موجوده في منهج 6 ابتدائي. تمام. الربع الاول عندي مفروض، بص بقى عشان ما تحفظ بسهوله خالص اهو. ده الربع الاول، ده مين؟ س. وده مين؟ ده س الموجب ولا السالب؟ طب والصاد؟ يبقى الزوج المرتب في الربع الاول السين بتكون موجب والصاد بتكون موجب، يبقى الربع الاول موجب موجب. طيب نيجي للربع الثاني. انا الزوج المرتب بيبدا بسين وبعده صاد. نيجي للربع الثاني اهو. محور السينات ايه؟ سالب. والصادات؟ طيب الثالث السينات والصاد. الرابع السينات والصادات. يبقى الربع الاول موجب موجب، الربع الثاني سالب موجب، الربع الثالث والرابع. بيجي السؤال ازاي؟ يقول لي النقطة 3 وسالب 2 تقع في الربع نقط. هروح على العدد الأول موجب، العدد الثاني موجب سالب ربع الرابع. ملحوظتين. أول ملحوظة بتقول إذا كانت النقطة تقع على محور السينات فإن. والملحوظة الثانية بتقول لي إذا كانت النقطة تقع على محور الصادات. محور السينات ومحور الصادات دول ما فيش بينهم وبين بعض اعمار خالص. النهارده في المنهج في السنه دي عموما في المنهج هنسمع محور السينات والصادات 6 مرات. 6 مرات. كل مره هيجيب لي محور السينات هروح اقفش محور الصادات. يعني يبقى هو جايب لي سيره السينات اروح انا على مين؟ في كل مره اول ما يقول لي تقع السينات صاد بصفر. تقع السينات إذا كانت النقطة تقع على محور السينات فإن الإحداث الصادي بصفر. فين محور السينات؟ أهي. لو نقطة واقفة أهو بتبقى واخدة قيمة للسين والصاد بتاعتها بصفر. الصاد بتاعتها بصفر. وإذا كانت النقطة تقع على محور الصادات س بتساوي صفر. ده الدرس الأول في الجبر عندنا بيتكلم على إيه؟ حاصل الضرب الديكارتي. اتعلمنا يعني إيه زوج مرتب، وعرفنا الفرق بين الزوج المرتب، وعرفنا ازاي بنضرب ضرب ديكارتي. باخد العنصر الاول اضربه في العناصر الثانيه كلها، والضرب بيكون على هيئه ازواج مرتبه داخل مجموعات. وعرفنا العمليات، عمليه الاتحاد باخد بدون، وعمليه التقاطع والفرق اللي موجود في الاول ومش موجود في الثاني، وحلنا امثله عليهم. وختمنا الحصه بتحديد الارباع. قلنا الربع الاول بيكون، والربع الثاني، والربع الثالث، والربع الرابع. ان شاء الله هحل عليه الحصه الجايه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.